بسم الله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير معلم الناس الخير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ أنا الدكتور أحمد رجب، ودي المحاضرة الأولى في عملي مديول الستراكشر أند فانكشن. أول حاجة عايزين نبدأ بيها النهاردة إن شاء الله بعض المصطلحات مسمينها لكم الأصل العلمي في جوامع العملي. النهارده إن شاء الله هناخد شوية مصطلحات كده تلم لنا العملي كله. واخد لي بالك، الأصل العلمي في جوامع العمل. والعملي بيوصف إيه أصلا؟ العملي بيوصف العظم دي فيه بروزات، فيه منخفضات، وفيه مفاصل. فاحنا هناخد المصطلحات المتعلقة بالبروزات الأول، وبعدين بالمنخفضات، وبعدين بالمفاصل، وملحوظتين صغار كده. طيب نبدأ أول حاجة بالبروجيكشنز. والبروجيكشنز يعني الزوائد أو البروزات. واحدة واحدة يا دكتور. أول حاجة عندنا في مصطلحات البروجيكشنز البروسيس. بروسيس يقول لك اي امتداد عظمي يخرج من العظمه. كلمه عاديه جدا، هو كاتب لك كلمه عاديه جدا. الحاجات دي بالبلدي تماما، كلام عادي جدا يعني. دي انت مش محتاج تفهم مصطلحاته باللاتيني والاغريق، لا انت عارف الكلمه يعني ايه يعني ايه. واحده واحده معايا. قال لك البروسيس اي امتداد عظمي يخرج من العظم عادي. طيب والتيوبيركل يا دكتور؟ بيقول لك بروز دائري صغير. بروز دائري صغير غالبا في عضله او رباط بيمسك فيه. طيب تمام يا دكتور. في تيوبروستي، خلاص التيوبركل خلاص. تيوبروستي ده اخوه كبير، هو بيقول لك بروز اكبر من التيوبركل، وغالبا لموضع ارتباط قوي، غالبا بيرتبط فيه عضله. طيب خلاص، خدنا التيوبركل وخدنا التيوبروستي. ففي مصطلح اسمه تروكانتر. تروكانتر دي بروز كبير جدا، يوجد في عظمه واحده فقط، في الفخذ. يوجد في عظمه الفخذ فقط. فاحنا البروز بتاع عظمه الفخذ في حته معينه كده، هقول لك دي الترو كانتر، بس هو موجود في العظمه دي، بس في عظمه الفيمر. تمام يا دكتور. طيب السباين دي يعني اصلا شوكه، يعني شوكه. يقول لك الست عندها شوكه عظميه، السباين اللي بتبقى في الكعب دي بتبقى شوكه عظميه. بروز رفيع وطويل، وهناخد اشكاله دلوقتي، هناخدها في الايه، في الفقرات. طيب تمام يا دكتور. طب والكريست؟ كريست انت لو رحت ترجمته هتلاقيه بيقول لك عرف. عارف عرف الديك اللي العيال بتعمله في شعرها ده؟ شبهه كده. هو القمه بتاعت العظمه، او بروز طويل على حافه العظمه. بروز طويل على حافه العظمه. كل كلمه في الكلام ده هتفيدنا في حاجه، كل كلمه هتفيدنا في حاجه، فركز معايا. عشان انت لو ظبطت الربع ساعه ده خلاص انت خلصت العملي اللي مشروح في 4 ساعات و5 ساعات هتلاقيه خلص في ايه، في ال3 شرايح دول. طيب يا دكتور، كوندايل ده هنلاقيه عندنا في حتتين. هنلاقيه دلوقتي في البروزات، وهنلاقيه كمان شويه في مصطلحات الارتيكولار سيرفيسز في المفاصل. طيب الكوندايل يا دكتور ده سطح مستدير لتكوين مفصل، عشان كده هناخده في المفاصل. سطح مستدير لتكوين مفصل. تمام يا دكتور. الايبيكوندايل قلنا نقسم الكلمه نصين. فاكر الابيفيزيز فوق الحته اللي فوق، الحته اللي بتنمو الابيفيزيز. الايبيكوندايل دي الحته اللي فوق الكوندايل. تمام يا دكتور. بروز فوق الكوندايل لارتباط العضلات. هناخدها في الابر لمب بالتفصيل. احنا بناخد هنا شويه مصطلحات تلم لك العملي، وبعدين بقى نروح ننطلق في العملي. تمام يا دكتور. طب الهيد دي يا دكتور يعني راس، عارفينها، خدناها في اللونج بون ان الهيد بتاعت الهيومرس او الهيد بتاعت الفيمر دي الحته اللي هتخش في الفخذ، او الحته اللي هتخش في الكتف، مفصل الكتف، صح. يبقى النهايه المستديره للعظمه التي تشارك في المفصل. تمام يا دكتور. طب والنك؟ احنا خدنا ان النك مصطلح عام، اي حته بتيجي بعد الهيد اسمها نك. تمام يا دكتور. جزء ضيق تحت الراس. تمام يا دكتور. طب والبرومينانس؟ يقول لك مصطلح عام لاي ارتفاع ظاهر، يعني كل ما تعطل ادها برومينانس. الديبريشنز اند اوبننج، الحتت المنخفضه والفتحات. هو في فتحات في العظم، نلاقي خرم معدي الناحيه الثانيه كده، في عصب معدي الناحيه وطالع الناحيه الثانيه، فماشي في خرم. تمام يا دكتور. اول حاجه بدأوا بيها اسمها الفصه. الفصه دي هتلاقيها حته منخفضه كبيره كده، في عضله بتنام فيها، عضله بتقعد فيها غالبا، يعني غالبا نشوف بقى قال ايه. يقول لك هو منخفض او تجويف واسع لاستقرار عظمه او عضله، عشان ناخد حته فيها ايه، حته بيقعد فيها عظمه. تمام يا دكتور. فوفيا اسمها فصه دي الكبيره، يبقى الفوفيا دي الصغيره اختها الصغيره. زي ايه؟ زي التيوبركل والتيوبروستي. تيوبروستي اخو التيوبركل الكبير. تمام يا دكتور. طب الجروف ده حرفيا يعني شج في الارض. عارف لما اقول لك الحته عاملين حد في الارض، حد عامل الشج اللي بيبقى في الارض ده اسمه جروف او سالكس. جروف او سالكس. احنا هنستخدم السالكس دي مع البرين وحواراته مع المخ وتفاصيله، ودي في السينس ان شاء الله. الجروف ده غالبا بيجي مع العظم. تمام يا دكتور. يبقى مجرى ضيق تمر فيه اوتار او اعصاب. هنعرف
الكلام ده كله احنا دلوقتي بناخد المصطلحات اللي ظاهره على العظم. في الموديول الجاي ان شاء الله هناخد العظم دي ماشي في ايه، الحته دي ماسك فيها ايه، اسباب دراسه الحاجات دي اصلا، ان فيها هتلاقي عضله ماسكه فيها، هتلاقي وريد ماشي فيها، هتلاقي شريان ماشي فيها، هتلاقي عصب ماشي فيها. فالحاجات دي مهمه، مش بندرسها من باب الفراغ يعني، مش فاضيين، فاهم؟ طيب النوتش يقول لك اصلا عارف انت التليفونات اللي هي اللي قدمت اليومين دول دلوقتي بقت تقول لك ده هول بانش يا دكتور، يعني خرم كده. ايام زمان كان بيقول لك فيها نوتش. شفت النوتش بتاعت التليفون دي بقى يعني ايه؟ يقول لك قطع او فتحه، بيكون فعلا يا دكتور قطع او فتحه في الشاشه، بيبقى حرف يو نازل كده، طلع حرف يو فعلا، او في. ملناش دعوه بقى بالايفونات لانهم كانوا عاملين جزيره، حتى هم كانوا مسمينها ايلاند اصلا. فالنوتش عندنا حرف يو او في في الحافه، بتبقى في طرف شاشه من فوق كده، وهنشوفها في العظم كمان شويه. طب الفورامين دي يا دكتور يعني ايه؟ دي يعني ثقب، فتحه يمر بينها عصب او وعاء دموي. عشان كده بناخد الحاجات دي يعني، مش بناخدها من فراغ. تمام يا دكتور؟ كانال او ميتس، كانال يعني قناه، ميتس يعني الفتحه بتاعت القناه او هي القناه نفسها، بس احنا بنعبر عنها اكتر ان ميتس يعني الفتحه بتاعت القناه، المخرج بتاع القناه. تمام يا دكتور؟ او يبقى قناه او ممر طويل داخل العظمه. تمام يا دكتور؟ ساينسز، فاكر لما خدنا الاير ساينسز في النيوماتيك بون، وخدنا فيها ان في حوالين الانف جيوب انفيه كان اسمها بارا نيزل ساينسز. اهي الساينس دي بقى تجاويف هواء موجوده داخل العظم بالجمجمه. دي مش هناخدها في العملي هنا، بس حاططها لك من باب تعرف بقى المصطلحات العملي كلها عشان ما تحتاجش حاجه تاني. تمام يا دكتور؟ بعده الارتيكولار سيرفيسز. الارتيكولار يعني مفصلي، سيرفيسز يعني سطح. قال لك عندنا 3 حاجات لهم علاقه بالارتيكولار سيرفيس. اول حاجه فاسد، كلمه فاسد يقول لك فاسد سطح مفصلي صغير ناعم ومستوي لتكوين مفصل. يبقى الفاسد سطح مفصلي صغير لسطح ناعم مستوي لتكوين مفصل. هناخده النهارده ان شاء الله الفاسد دي. طب والكوندايل يا دكتور؟ احنا لسه واخدينها بروز مستدير لتكوين مفصل، هو هنا برضو سطح مستدير كبير يشارك فيه مفصل. تمام يا دكتور؟ طب والهيد؟ ده الراس المستدير بتاع العظمه، وغالبا عظمه كبيره وتعمل سطح مفصلي رئيسي. يعني الهومرس ده عظمه اساسيه في عظم في الكتف، ده هيد اوف ريديوس، ده مهم لتكوين المفصل الفلاني، فاهم؟ فعظمه اساسيه. طيب تمام يا دكتور. ملحوظه بقى هنا مهمه، في حاجه اسمها ريمس وحاجه اسمها بيديكل. الريمس دي ذراع او فرع عظمي. يعني ايه؟ يعني احنا عندنا عظمه اهي طالع منها حته كده، الحته دي اسمها ريمس، الحته دي اسمها ريمس، طلع منها حته تانية كده، يبقى الاثنين دول اسمهم ريمس. طب يا دكتور جسم الفقره بقى بيطلع منه حته كده، بيطلع منه حته كده، بيلتحموا مع لهم التحامات هناخدها كمان شويه، بس دي شكل كروكي، مش كروكي، دي شكل بايظ اصلا. فالحته دي اسمها بيديكل. بيديكل يعني جسم فقري او ساق فقري، يبقى بيديكل جسم فقري او ساق فقري، جزء قصير وقوي يربط جسم الفقره باللامينا في الفقره. هنعرف يعني ايه لامينا كمان شويه. تمام. الريمس خلاص قلنا ذراع او فرع عظمي، امتداد او فرع من الجسم الرئيسي للعظم. تمام يا دكتور؟ بسم الله. دلوقتي احنا هناخد في العملي ايه اصلا بقى؟ كل عظمه في العملي هناخد لو لها في حاله وجودها. تمام. هناخد حدودها، الباوندرز بتاعتها، هناخد زواياها، والزاويه يعني انجل، هناخد وشوشها لها كام سيرفيس، انتيريور سيرفيس، بوستيريور سيرفيس، ميديال سيرفيس، لاترال سيرفيس، هناخد الوجوه بتاعتها. تمام يا دكتور؟ اهم مميزاتها، في حته مميزه فيها، في حته مميزه في دي، في حته مميزه في دي، في حته مميزه في دي. العظمه دي يمين ولا شمال؟ العظمه دي يمين ولا شمال؟ العظم اللي هناخده النهارده كله تقريبا ان شاء الله هي عظمه واحده في الجسم. احنا هناخد السكال، الجمجمه هي عظمه واحده، واخد بالك؟ الماندبل هي عظمه واحده، الفرتبري هي عظمه واحده. في النهارده مش هيبقى عندنا يمين ولا شمال لان هي عظمه واحده اللي موجوده في الجسم. زي الفل. طيب العملي بقى، الدكتوره بتنزل لنا ملف اخر السنه كده، هبقى ابعته لكم تذاكروا منه بالزيادات اللي انا زودتها لكم دي ان شاء الله تذاكروا منها. بتبعت لنا ملف فيه السكال والفرتبري، الفرتبري من اول السيرفايكال، هنفرق بين السيرفايكال وبين الثوراسيك وبين اللامبر وبين الساكرال، هنفرق بين الحاجات دي كلها. وبتدينا الابر ليمب، الملف بيكون فيه الابر ليمب ما عدا الهاند، وبيكون فيه اللور ليمب ما عدا الفوت، عشان ده حواراتهم كتير شويه فبناخدهم في الموديول الجاي ان شاء الله. طيب يا دكتور، دي اللي اسمها السكال، ده اسمه الفرتبرال كولم، اسمه الابر ليمب، ده اسمه اللور ليمب، صح؟ تمام يا دكتور. كده احنا عرفنا الاسامي العامه والموضوعات العامه اللي يبقى عندنا ابر ليمب ولور ليمب وسكال وفرتبري. تمام يا دكتور. اول حاجه النهارده هناخدها يا شباب هي السكال. السكال عباره عن كرينيوم خدناها قبل كده، وماندبل وخدنا الاثنين دول قبل كده. النهارده بقى هنغوص في التفاصيل شويه، هنجيبها من الجنب كده عشان نشوف حلو. واخد لي بالك من الحته دي، من الحته دي، الحته دي؟ ايوه يا دكتور انا عارفهم دول.
خدناهم في الجوينتس، الفايبرس جوينت دول اسمهم سوتشر يا دكتور، ودي كانت فايبرس جوينت ما بتسمحش بالحركه غير ساعه الولاده. صح كده يا دكاتره، الله ينور عليك. طيب خدنا قبل كده في الساجيتال سوتشر، فاكر؟ في الساجيتال سوتشر وفي الكورونال سوتشر او في الكورونال بلين والساجيتال بلين، ان ده اسمه ساجيتال سوتشر وده اسمه كرونال سوتشر. تمام يا دكتور، خدنا الحاجات دي فعلا. هنا بقى عايزين ناخد اسامي العظام بالتفصيل. خدنا قبل كده الحته دي اسمها فرونتال بون، صح يا دكتور. هناخد بقى باقي اسامي العظام، باقي الاسامي بتاعت العظمه دي اسمها بارايتال، وبارايتال يعني جانبي، ودي لها علاقه، الاسماء دي كلها لها علاقه بالمخ اللي جوه الكرينيوم، كل فص فيه له اسم على حسب الوظيفه بتاعته. يعني هناخد كمان شويه عظمه اسمها التمبورال بون، علشان المخ اللوب اللي تحته اسمه التمبورال لوب، علشان لها وظائف، فيها وظائف لها علاقه بالموضوع ده. الاوكسيبيتال لها وظائف لها علاقه في مراكز الابصار، فله حاجات لها علاقه بالبصر، فاسمه اوكسيبيتال. تمام يا دكتور. يبقى دي بارايتال ودي بارايتال، يبقى العظمتين دول ممكن نقول عليهم بيرد مزدوجه. تمام يا دكتور. العظمه اللي ورا دي بقى اسمها اوكسبيت او اوكسيبيتال بون. تمام يا دكتور. يبقى عرفنا دي اسمها فرونتال، دي اسمها بارايتال، ودي اسمها بارايتال، دي اسمها اوكسيبيتال. طب تمام يا دكتور. عايزين بقى ناخد حاجه سريعه في السريع كده. خلاص خدنا ان دي اسمه سوتشر صح، وخدنا ان دي اسمه سوتشر، وهنا نكمل مع ده، هنا نكمل مع ده. تمام يا دكتور، واحده بقى. خدنا ان ده اسمه كرونال سوتشر، وخدنا ان ده اسمه ساجيتال. ده اسمه ايه يا دكتور؟ فاكر اللمضه بتاعه الفيزياء اهو؟ دي شبه اللمضه، هقلبه لك اهو، نقلبه لك ليه؟ نقلبه دلوقتي اهو، لمضه شيب اهو. فاكر البتاع اللي هي كانت بتاعه الطول الموجي دي؟ اسمه ايه؟ لامدويد سوتشر. تمام يا دكتور. شايف الحته دي اللامدويد سوتشر ده بين عظمه الاوكسبيت صح وبين الاثنين برايتال، الحته دي بين الاوكسبيت والاثنين برايتال. تمام يا دكتور. الحته دي هي بقى نفسها اسمها لمضه، الحته النقطه دي اسمها لمضه. تمام يا دكتور. الساجيتال سوتشر ده اهو بين عظمتين ايه؟ البرايتال. تمام يا دكتور، خلي بالك عشان الحاجات دي بتيجي MCQ. يبقى الساجيتال بين الاثنين برايتال، اللمضه بين الاوكسبيت والبرايتال. تمام يا دكتور. كرونال، خلاص مع نفسك بقى، انت المفروض تقول كرونال دي بين ايه وايه؟ بين البرايتال، الاثنين برايتال والفرونتال. تمام يا دكتور، الله ينور عليك. بس طيب كده احنا خدنا العظام اللي مكونه الحته اللي ورا دي باللي فوق وقدام. في عظام جانبيه بقى هنا، واحده معايا وركز. ايوه، في عظمه اهي، وفي عظمه تحتها جنبها هنا كده، ودي ممتده، هجيب لكم صورتها بالتفصيل، هوريها لكم الملف كمان شويه. والحته ديت عظمه لوحدها، والعظمه دي خدناها قبل كده اسمها المجزله، لما خدناها ان الفك العلوي اسمه مجزله والفك السفلي اسمه مانديبل. تمام يا دكتور. يبقى عايزين نعرف اسامي العظام دي ايه. العظمه دي اسمها تمبورال بون. تمام يا دكتور. العظمه اللي هنا دي اسمها سفينويد بون. العظمه اللي هنا دي اسمها زايجوماتيك. تمام يا دكتور. كده احنا خدنا العظام بتاعت الجمجمه والسوتشرز اللي بتوصلهم ببعض او المفاصل اللي بتوصلهم ببعض. تمام يا دكتور. السكال بقى مليانه بتشع بالتجاويف، فعندنا تجويف اهو وعندنا تجويف اهو. التجويف دي اسمها يا دكتور، التجويف بتاع النوز اللي هو التجويف ده اسمه نيزل، وتجويف يعني كافيتي. تمام. وبتاع العين اسمه اوربت. العين قاعده في اوربت. العين قاعده في ايه؟ العين نفسها قاعده في فراغ بتاع العين في الجمجمه اسمه اوربيتال كافيتي. يبقى العين قاعده في فراغ اسمه اوربت، فلما نيجي نوصف الكافيتي بنقول عليه اوربيتال كافيتي. تمام يا دكتور. كده خدنا التجاويف، ركز معايا بقى شويه تفاصيل زياده. شايف لي فوق التجويف بتاع العين في خرم هنا كده صح؟ حته داخله لجوه صح؟ خرم او حته داخله لجوه. في علماء شافوها قال لك دي في حافه الاوربت، في علماء شافوها قال لك لا ده حته مخرومه، وهي فعلا مخرومه، فقال لك دي مكانها فين؟ وفي اختها هي. احنا هنسميهم اسمين دلوقتي، الاثنين فورامين، واللي فوق دي لها اسم تاني نوتش. وعرفنا ان النوتش ده حته منخفضه في حافه العظمه، اما الفورامين ده خرم او ثقب معدي الناحيه الثانيه. تمام يا دكتور. واحد قال لك مش الحته دي اسمها الاوربت؟ قالوا له اه يا دكتور انت صح. وقال لهم دي فوق الاوربت؟ قالوا له صح برضه. قال لهم خلاص نسميها سوبرا يعني فوق صح؟ قالوا له صح. اوربيتال، سوبرا اوربيتال، نوتش او فورامين. قال له والله عندك العيب، انت ما اخترعتش من دماغك، الله ينور عليك. قال لهم ومش دي تحت؟ وتحت يعني انفرا؟ قالوا له صح. قال لهم خلاص وتحت الاوربت؟ قال لهم خلاص انفرا اوربيتال فورامين.
خلاص عرفنا ان الحته دي والحته دي هي زي الحته دي والحته دي اسمها سوبرا عشان فوق، دي اسمها انفرا عشان تحت، وتحت الاوربت وفوق الاوربت يبقى انفرا اوربيتال وسوبرا اوربيتال وفورامين. خلاص علشان بيوصف الحته دي بذاتها. تمام يا دكتور. اخر حاجه في الايه في السكال، شايف الحته دي من العظام، الحته دي بس يا دكتور شايف، دي اسمها النيزل بون، ودي من عظام الوجه النيزل بون. تمام يا دكتور. مراجعه سريعه ناخدها من الجنب عشان الجنب بيجيب كله. يلا ماندبل، معايا ماندبل، ماكسيل، نيزل، زايجوماتيك عملنا على زد، زايجوماتيك ده عشان هتنساها. خلاص قلنا دي ماندبل. ماكسيلا اكتب عليها ماكس عشان تفتكرها، اما ماندبل هتفتكره عادي. دي اسمها تيمبورال، دي اسمها بارايتال، دي اسمها اوكسيبيتال، دي اسمها فرونتال، الحته دي اسمها اوربت او اوربيتال كافيتي. هنا نيزال كافيتي. الحته الخرم اللي هنا ده اهو اسمه سوبرا اوربيتال فورامين، الحته اللي تحت دي اسمها انفرا اوربيتال فورامين. تمام يا دكتور. واحد ناصح يقول لي يا دكتور ما في فورامين اهي، دي المانديبولار فورامين علشان مانديبل وفورامين فيبقى اسمها مانديبولار فورامين. اقول له ما تستعجلش، مستعجل رزقك ليه جايين له دقيقه. تمام يا دكتور. يلا نقرا الكلام ده بقى من الايه، من الملف بتاع الكليه اللي بيجي منه الامتحان. ما رضيتش اعدل لكم فيه حاجه خالص، هنسيبه زي ما هو كده عشان هو الاسئله في الامتحان بتيجي زي ما هي كده من الرسومات دي بيشيلوا الاسماء ويقول لك السهم حتى نفس السهم بنفس كل حاجه كوبي بيست، فعشان كده مش هنعدل فيه. الهيد بتاعت السكيلتون اسمها سكال، عارفين يا دكتور والله، والسكال مكونه من كرينيوم وماندبل. ماشي يا دكتور، ما احنا عارفين الحاجات دي. ماشي، هو جايبها لك كمقدمه. تمام يا دكتور. يقول لك في عظمه سنجل وفي بيرد، والحتت دي اسمها سوتشر، وقلنا خلاص ده اسمه كرونال سوتشر، ساجيتال سوتشر، لامدويد سوتشر. تمام يا دكتور. وفي هنا عظمه بيرد، الاثنين دول بيرد يعني زوجيه. تمام يا دكتور. هنا مفصصها لك، جايب لك كل عظمه لوحدها اهي، كل عظمه لوحدها. تمام يا دكتور. هو يقول لك هنا الفرونتال بون العظمه الاماميه، برايتال بون العظمه الجانبيه، الاوكسيبيتال بون العظمه الخلفيه. تمام يا دكتور. هنا جايب لك الكرونال سوتشر، الحته دي اسمها كرونال سوتشر خدناها قبل كده. الحته دي اسمها لامدا الحته النقطه دي اسمه اللامدويد سوتشر. ساجيتال سوتشر بتوين التو برايتال بون. تمام يا دكتور. اما الكرونال بتوين الفرونتال والاثنين برايتال. تمام يا دكتور. اللامدويد بالاثنين برايتال والاوكسيبيتال. تمام خلاص، قلنا الساجيتال وقلنا اللامدويد واللامدا. تمام زي الفل. هنا جايب لك ايه، بيقول لك النورما فرونتاليز يعني صوره من الامام. خدنا الماكسيلاري بون او الماكسيلا او الماكسيلاري بون اللي هي بتاعه الفك العلوي اسمه الماكسيلا. وخدنا الزيجوماتيك بون لما قلت لك اكتب لي عليها هنا زد، فاكر؟ تمام يا دكتور. فرونتال بون خدناها قبل كده 15 مره، والنيزل بون عشان لها علاقه بالنوز، وخدنا النيزل كافيتي والاوربيتال كافيتي، صح؟ يبقى النيزل بون، النيزل كافيتي، الاوربيتال كافيتي، الفرونتال بون. تمام يا دكتور. خدنا النورما فرونتاليز يعني البص من الامام، بصينا عليها من قدام كده. تمام. اهو هنا جايب لك بقى الكافيتيز، ادي كافيتي اهو وادي كافيتي اهو. بيقول لك ده اسمه الاوربيتال كافيتي، الحته اللي العين بتقعد فيها، ده اسمه النيزل كافيتي التجويف بتاع الانف. الانفرا اوربيتال فورامين، الاف ده اختصار فورامين اللي هو الثقب اللي هنا والخرم اللي هنا. السوبرا اوربيتال نوتش او السوبرا اوربيتال فورامين. خلاص هو كاتب لك فورامين او نوتش عادي، اختلف العلماء. زي الفل يا دكتور، خدنا الكلام ده. تمام. البرايتال بون بياكد لك عليها، الفرونتال بون بياكد لك عليها، الاوكسيبيتال بون بياكد لك عليها، وده اسمه لاترال فيو يعني منظر جانبي، لاترال فيو. تمام يا دكتور. قال لك خلاص النيزل بون خدناها قبل كده، الماكسيلا الفك العلوي، الزيجوماتيك، ركز على الزيجوماتيك ده علشان ايه ما تعرفلهاش ماسك. الزيجوماتيك ركز على الحته دي مهمه، الزيجوماتيك ودي بتيجي في الامتحان. الزيجوماتيك. تمام يا دكتور. الحته دي اسمها التمبورال، اللي انا ملولها لك اهو اسمها التمبورال بون. الحته دي بقى العظمه دي اسمها السفينويد، هي واخده الحته دي، واخده الجنب الثاني ومعديه من تحت، فلا هي شكل الفراشه. لما ناخدها من جوه السكال هتلاقيها شكل الفراشه، والفراشه عندها 4 اجنحه، جناحين الناحيه دي وجناحين الناحيه دي. الجناحين الناحيه دي فيهم واحد كبير اسمه جريتر وينج، وواحد صغير اسمه ليسر وينج. هبقى اجيب لكم صورتها ان شاء الله. الجريتر اهو
جريتر وينج اوف سفينويد، هو ده الجريتر وينج، الحته دي اسمها جريتر وينج. تمام يا دكتور، او بياكد لك فرونتال بون، برايتال بون، تمبرال واوكسيبيتال. تمام، ودي الماندبل كده كده خلصان. هجيب لكم دلوقتي السفينويد بون واوريها لكم من تحت كده وهي واخده الجمجمه كلها، وبعدين ندخل على الماندبل. ركز معايا بقى، ركز معايا. خلاص قلنا فرونتال، برايتال، اوكسيبيتال، تمبرال، ماندبل، ماكسيلاري، زايجوماتيك، صح؟ اوربت، نيزل بون، نيزل كافيتي. تمام، خلاص عارفين الحاجات دي كلها. ركز لي بقى على السفينويد، اهي، على السفينويد بون دي، ركز لي عليها. بص احنا معلمين عليها باللبني، صح؟ ركز معايا. بص شايف عامله ازاي؟ طب يا دكتور بص بقى، بص لي على السفينويد عامله ازاي. شكل الفراشه بالظبط، شكل الفراشه يعني تيبيكال فراشه، وبالذات لما نفصصهم عن بعض. استنى ركز معايا بقى في الحته دي. بص احنا كده فصصنا الجمجمه عن بعضها. ادي الفرونتال بون، ادي البرايتال بون. هنا خلاص بقى، شايف السوتشرز لاين عامله ازاي؟ شايف السوتشرز لاين عامله ازاي؟ انا منزوم ان، ايوه، شايف السوتشرز لاين عامله ازاي؟ تمام يا دكتور، دي ابداع، ده بص سبحان الله. شايف اللمضويد سوتشر؟ شايف الحته عامله ازاي اصلا لما شايف لي بقى الفراشه اللي جوه. شايف لي بقى الفراشه اللي احنا جايبين الدنيا دي كلها علشانها اصلا. بص عامله ازاي. بص عندها جريتر وينج وليسر وينج، جريتر وينج اللي احنا بناخده ده. تمام يا دكتور، زي الفل كده، اتفقنا. يلا نخلص بقى، نسيبنا من السكال ونروح للماندبل. تمام كده، خلصنا السكال الحمد لله. هنخش بقى على الماندبل اللي هو الفك السفلي. واحده يا دكتور. كان في لسه حد سأل من شويه، هي دي اسمها المانديبولار فورامين؟ هقول لك صبرك عليا. تمام، ناخد اول حاجه واحده كده من الجنب من هنا. اول حاجه، واحد قال لك يا دكتور دي الزاويه بتاعت الماندبل. خلاص خلصنا، دي اسمها انجل اوف ماندبل. خلاص خلصنا الانجل اوف ماندبل، خلاص كده خلصناها الحمد لله. دي معلومه في البي دي اف اللي عليه. تمام، ركز بقى معايا. احنا مش لسه واخدين ان في حاجه اسمها نوتش، والنوتش ده عباره عن حته منخفضه في حافه العظمه، صح؟ يبقى دي اسمها مانديبولار نوتش. والله بجد؟ والله. تمام يا دكتور. طب ولو قلت لك بقى، لو قلت لك ان الحته ده اهي، ده سطح كبير ومدور وهيشارك في تكوين مفصل هنا كده، هبقى اقول لك اسمه كمان شويه، هنا كده، يبقى سطح كبير ومدور وبيشارك في مفصل. قصدك يعني تقول يا دكتور اسمها كوندايل؟ دكتور انت دكتور، الله ينور عليك. يبقى اسمها ايه؟ اسمها كوندايلر بروسيس. تمام يا دكتور. طيب سمينا دي ودي، مش المفروض يكون لها اسم كمان يا دكتور؟ يعني في منخفض يقع بين جبلين، والجبلين دول مش هنسميهم، سمينا واحد منهم مش هنسمي التاني، يعني مغضوب عليه. بس كده، ولا تزعل نفسك اهو. البروسيس ده اهو، او الحته اللي الزياده البارزه دي اسمها ايه؟ يا دكتور؟ مبدئيا اسمها بروسيس علشان بروز، تمام يا دكتور. في حاجه في اللاتيني هم عندهم، شفت احنا لما خدنا الكرونال بلين علشان فوق الدماغ وشكل التاج، عندهم حاجه اسمها كورونويد. وكرونويد دي جايه من كلمه تاج او كأس او خطاف. في ناس قال لك هي شبه الخطاف اهي، بس مش قوي، يعني مش خطاف قوي، فقال لك شبه الخطاف. في ناس قال لك لا ده شبه التاج علشان ينفع تركب عليها تاج كده. في تجمع بتاعت الملوك بتاعت الفراعنه هتلاقيها نفس الشكل دي كده، فقال لك هنسميها كورونويد، شبه التاج بتاع الملوك او شبه الخطاف بس مش قوي، فعشان كده يعني ما هوش خطاف بالشكل الواضح جدا، فنقول عليه كورونويد شبه. تمام يا دكتور، يبقى خلاص عرفنا الحته دي اسمها كوندايل، والحته دي اسمها كورونويد بروسيس علشان شبه الخطاف، وكل حاجه شبه الخطاف هنقول عليها كورونويد، كل حاجه شبه الخطاف هنقول عليها كورونويد. خليك فاكر الحته دي اسمها نوتش، واي حته من حافه العظمه من حافه العظم متشال منها هنقول عليها نوتش، زي ما قلنا في السوبرا اوربيتال نوتش، عشان في ناس شافتها لا الحته دي مش موجوده، دي متاكله من حافه العظمه دي فقالوا عليها نوتش. في ناس قال لك لا ده خرم اصلا، فاحنا هنسميه فورامين. تمام، فدي مصطلحات ثابته. تمام يا دكتور، بص لي بقى من هنا من جوه كده. بص في واحد قال لك بص دي خرمه يا دكتور، الحته دي خرمه والحته هي دي. تمام يا دكتور، اسمها ايه؟ قال لك دي اسمها مانديبولار، ده اختصار مانديبولار فورامين. طب يا دكتور ما احنا لسه جايين في قدام هنا فورامين برضه هنسميها ايه؟ فقال لك احنا سمينا اللي ورا مانديبولار فورامين عشان هي الاكبر والاهم والاوضح. الحته دي اسمها منتال ومنتال ده حاجه لها علاقه بالاسنان مش موضوعنا. منتال فورامين. ففي واحد يقول لك طب لما احنا جينا هنا يا دكتور ما في
في تيوبروستي هنا، وفي حته ظاهره اهي، في حته بارزه هنا، نسميها ايه؟ مبدئيا طالما دي منتال يبقى دي منتال، ودي حته بارزه، يبقى احنا عايزين لها اسم من اسماء البروزات، صح؟ صح يا دكتور. قال لك هنسميها منتال برو ماكس. هنا تيوبروستي وهنا تيوبروستي، فقال لك هنسميهم برو، يعني الاثنين مع بعض. فقال لك هنسميها منتال علشان جنبنا هنا المنتال، ودي لها حاجه لها علاقه بالاسنان. فاكر الالفولار مارجن؟ هو ده الالفولار مارجن مبدئيا يعني، فده لها علاقه بالحاجه لها علاقه بالاسنان. فقال لك منتال يعني ايه؟ حاجه لها علاقه، مش عقلي، دي مش عقلي. منتال هنا لها علاقه ريليتد تو تيس. تمام يا دكتور. برو تيوبرانس. تمام يا دكتور. منتال برو تيوبرانس. خلاص عرفنا المنتال فورامين والمنتال برو تيوبرانس، وعرفنا المانديبولار فورامين والفرق بينها. والمانديبولار فورامين دي ناحيه جوه مش بره في منتال فورامين هنا وهنا، في كوندايل بروسيس، في كورونويد بروسيس، وفي نوتش. تمام يا دكتور. خدنا الانجل ده خلاص، صح؟ الانجل دي تمام ماشي، مانديبولار انجل. بعض العلماء بتوع الاناتومي قال لك دي البادي، دي الحته دي كده البادي بتاع المانديبل، دي البادي. واحنا خدنا ان هي بادي طالع منه جناح، هنقول على الجناح دي ايه؟ ريمس، صح؟ ريمس. يبقى ده اسمه مانديبولار ريمس. اسمه ايه؟ مانديبولار ريمس. اسمه ايه؟ مانديبولار ريمس. تمام يا دكتور. كده احنا خدنا دي ودي والريمس والانجل والبادي والمنتال فورامين والمنتال بروتيوبرانس. تمام يا دكتور. في حاجه هنا، فاكر لما كنا بنقول على السيمفيزيس بيوبز، كلمه سيمفيزيس يعني سيمتريكال يونيون او سيمتريكال ستراكشرز جايين مع بعض في السيمفيزيس بيوبز. فقال لك ان العظمه دي والعظمه دي اتحدوا في الحته اللي في النص هنا، واخد بالك؟ فسموا لك الحته دي ايه؟ احنا لسه واخدين الحته دي اسمها منتال بروتيوبرانس، صح؟ بيقول لك الحته اللي في النص دي اسمها سيمفيزيس. محدش هيجي يسالك عليها، بس اعرفها من باب العلم بالشيء، وده مصطلح عام. سيمفيزيس سيمتريكال ستراكشر جم جنب بعض، شبه ما هوش رافي، شبه الرافي. تمام يا دكتور. كده احنا خلصنا الاوتر سيرفيس بتاع الماندبل. خدنا الحتت اللي فوق وخدنا الحتت اللي بره، وخدنا من اللي جوه الفورامين دي. تمام يا دكتور. ركز معايا بقى هنا، هنزوم ان شويه بس خلاص. خدنا ان هنا دي اسمها ايه؟ مانديبولار فورامين. الحته بقى اللي فوقها هنا دي، قال لك اللي شافها قال لك عامله زي اللسان، هوريها لك في الصوره بتاعتها في البي دي اف اوضح. اسمها لينجولا، ودي جايه من اللسان اللي هو اسمه لينجوال، هتاخدوها اللي جاي منها لانجويج، هي جايه عشان اللسان اسمه لينجوال اصلا. تمام خلاص. خدنا ان الفورامين مغطيها وركب عليها حاجه اسمها لينجولا اللي هي ايه؟ شبه اللسان. تمام يا دكتور. زي الفول. في واحد بقى ما ربنا ما ريحوش قال لك هي الحته دي هنسيبها ساكته كده، مش هنسميها حته منخفضه وكبيره، مش هنسميها. قال له عايز تسميها يا عم الحاج؟ قال لهم دي فصه، صح؟ دي فصه. طب هنسميها ايه بقى يا دكتور؟ فصه وخلاص؟ لا، لازم نديها حاجه مميزه. فقال لك سميها لي سب مانديبول. طب يعني اسفل مانديبولار دي العظمه، السب مانديبولار فص يعني في المانديبول من جوه ومن تحت، سب مانديبولار فص. تمام يا دكتور. واحد تاني اخوه ابن عمه باين قال لك ايه؟ طب ما الحته دي منخفضه اهي، اسمها ايه بقى دي؟ اشمعنى انت سميت لي السب مانديبولار؟ لانها تحت المانديبول من الحته من جوه، فاهم؟ فسموها سب مانديبول. طب الحته دي قال لك ده الحته دي بقى يا دكتور تحت اللسان، ماهيش تحت المانديبول ولا فوق المانديبول. اهو المانديبول اهو، هي ماهيش فوق، لا هي تحت اللسان. قال لك هنسميها سب يعني تحت، لينجوال. طب لينجوال بص، خلاص كده خلصنا سب مانديبولار فصه والسب لينجوال فصه والفورامين واللينجولا. تمام يا دكتور. خلاص عرفنا ان ده اسمه الايه؟ الريمس اوف مانديبول، صح؟ لان البادي اوف مانديبول بيخلص هنا كده مثلا، فدي الريمس اوف مانديبول. تمام يا دكتور. دي الانجل خدناها قبل كده خلاص، ودي النوتش، دي الكوندايل، ودي الكورونيد بروسيس. تمام يا دكتور. خدنا الفصه دي والفصه دي. تمام يا دكتور. في واحد بقى ربنا ما ريحوش قال لك يا دكتور انا شايف في حته هنا بارزه شويه. واحد تاني قال له لا خلي بالك ركز معايا، ده خط مش حته اللي بارزه، ده خط يا دكتور. فقال له يعني انت عايز تسميه لاين؟ قال له اه عايز اسميه لاين. طب اللاين ده بيمسك فيه ايه بقى؟ ده هنسميه علشان العضله اللي ماسكه فيه اسمها كده، العضله اللي ماسكه فيه اسمها مايلو هايويد. العضله اللي ماسكه فيها اسمها مايلو هايويد ماسل، فدي اسمه المايلو هايويد لاين علشان بيدي العضله اسمها المايلو هايويد ماسل. تمام يا دكتور. تاني عشان التكرار بيعلم الشطار. خدنا الكوندايل بروسيس، وخدنا الكورونويد بروسيس، خدنا المانديبولار فورامين، وخدنا اللينجولا اللي ماسكه اللي عليها، وخدنا الانجل، وخدنا ان دي الريمس، وخدنا ان في هنا فصه اسمها سب مانديبولار، وفي هنا فصه اسمها سب لينجوال، وفي هنا لاين اهو. خدنا الكلام ده كله، صح؟
تمام كده خلصنا الماندبل. تعالى بقى نشوف الماندبل عشان هم مزودين معلومه كده ولا حاجه في الايه في البي دي اف، فعايزين نشوف. يلا ادي يا شباب الماندبل او الفك السفلي. هنا جايب لك ملخص له، هنرجع له في الاخر. تمام اهو قال لك ان دي الانجل حلو. ده البادي بتاع الماندبل، طلع منه دراع اسمه ريمس. تمام يا دكتور، خدنا الكلام ده كله. الكلام ده كله سهل اساسا، نخلصوا المصطلحات. اي زاويه اسمها انجل، بس هنا بنشوف بقى الانجل بتتمثل في ايه، فاهم؟ تمام يا دكتور. خدنا الكوندايل، هو سطح كبير مستدير هيشارك في تكوين مفصل. خدنا الكوندايل، وخدنا كمان النوتش اهي عاملها لك المانديبولار نوتش. وخدنا كمان الكورونويد لانه عامل زي الخطاف او شبه التاج بتاع الملوك بتوع ايام زمان. تمام يا دكتور، كده خلصنا السلايد دي كمان. بص طالما انت واخد الاساس صح هتلاقيك عمال تجري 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 في السلايدات اللي بعده. خلاص خدنا المينتال بروتروبرانس اهو، الحته دي كده اسمها المينتال بروتروبرانس. تمام يا دكتور اهو. هو خلي بالك الصور ده هتجيلك زي ما هي في الامتحان، واحنا جايين ناخد درجات زي ما اتفقنا. تمام خلاص. قال لك ان الدريمس اوف مانديبل، الكورونويد بروسيس دي احنا جايبينهم لانر سيرفيس. ركز معايا. عرفنا الانر منين؟ من الفورامين دي اهي، الفورامين اوف مانديبل. تمام يا دكتور، اسمها اللينجولا اوف مانديبل. حته عظمه فوق الفورامين، حته عظمه فوق الفورامين مغطياها كده راميه عليه، اسمها اللينجولا اوف مانديبل، شبه اللسان. اللينجولا دي جايه من اللسان اصلا، لينجوال تشو. هناخده في الهيستولوجي، هتاخده في الهيستولوجي ان شاء الله. الميزه هنا بقى ان الصور اوضح من ال 3 دي، يعني ال 3 دي في تفاصيل ما بيعرفش يجيبها زي الحقيقه، فهنا بقى جايبها لك بالملي. تمام دي لاين اهو صح، ده اسمه المايلو هايويد لاين. المايلو هايويد لاين عشان بيمسك في عضله اسمها المايلو هايويد. تمام يا دكتور، خدنا دي الانجل. خلاص احنا كده خدنا بالترتيب كده، بالترتيب المايلو هايويد لاين. خلاص السب مانديبولار فوسا خدناها، الحته الفراغ ده. هنا السب لينجوال يعني تحت اللسان. هنا بقى جايب لك حاجتين مميزتين واحفظهم كده عشان هم ما بيظهروش اصلا في الحقيقه. المينتال سباينز، مينتال يعني ريليتد تو تيس صح، والسباين في الحته دي والله هم مش باينين، ولو انت مش شايفهم فانت سليم، بس هم كاتبينهم لك احفظهم في المكان ده. هم في الحته دي في مينتال سباين، فاهم؟ يلا تكون فاهم. خلاص خدنا خدنا دي الفورامين اهي. شايف بقى اللينج لما تيجي تبص عليها ان الزاويه دي مغطيه حرفيا على الفورامين. هنا لفوا اكتر لحد بره كده، فانت بقيت شايف الفورامين نفسها. تمام يا دكتور. ادي المايلو هايويد لاين صح، ادي الفوسا، ادي دي السب مانديبولار، دي السب لينجوال، ادي الانجل، ادي الكوندايل، وادي الكورونويد، وادي النوتش. ايه تاني؟ خلاص كده اللي ظاهر هنا خلاص كده. اللينجولا خلاص قلناها، والفورامين خلاص قلناها، شكرا الله عليكم. كده الماندبل خلص حرفيا. دولي العظمتين دولي اصعب عظمتين، والحصه دي تقريبا هنجمع لك كل الصعب في الحصه دي، اللي جاي كله سهل ان شاء الله. طيب نخش بقى على الفيرتبرا. هناخد دلوقتي يا شباب الفيرتبرا. واحد اول ما بص كده للفيرتبرا قال لك يا دكتور دي فورم. والله انا يا دكتور مش عارف، بس اكيد دي فورم، يعني خرم ده قد كده يا دكتور. اقول له صح. ودي اسمها ايه؟ هيقول لي فيرتبرا. اقول له دي اسمها فيرتبرال فورامين. معلش بقى نختصر. فيرتبرال عارفينها، وفورامين يعني خرم، خدناها خلاص. تمام. واحد تاني قال لي يا دكتور انا كنت واخد في الثانويه العامه ان الجسم ده اسمه جسم الفقره. اقول له الله ينور عليك، اسمه فيرتبرال بادي صح. واحد تاني يقول لي يا دكتور ما دي اسمها الشوكه بتاعت الشوكه بتاعت الفقره. اقول له طب وشوكه يعني ايه؟ هيقول لي يا دكتور احنا لسه واخدينها يعني سباين، شوكه بروز طويل ورفيع، شوكه. فدي اسمه الفيرتبرال سباين. انتوا اللي بتحلوا. هنا بقى هناخد بقى الحاجات الجديده. اول حاجه كده احنا كنا باصين من السوبيريور فيو، باصين من فوق. كده هنبص من الجنب. احنا محتاجين الفقره اللي احنا هناخدها دي في منها في فوقها فقرات. بص ركز معايا. الفقره اللي احنا هناخدها دي مثلا في فوقها فقرات وفي تحتها فقرات، والفقرات دي محتاجه تتمفصل مع بعضها. ففي عندنا مفصل سفلي هنا، وعندنا مفصل علوي هنا، وكمان دي بقى عايزه. وكمان يا دكتور لو الفقرات، معلش طلعت لكم، هتلاقي فيه فاصله سريعه كده عشان بس اطلع لكم عشان ما نضيعش وقت على الفاضي. تمام يا دكتور. بص لي بقى هنا، هتلاقي ان الفقرات، ركز معايا، هتلاقي ان الفقرات بتتمفصل مع بعضها من هنا اهي. بص الزاويه دي حلوه. هنلاقي الفقرات بتتمفصل مع بعضها من هنا، من فوق اهو، ما فوق اهو، ومن تحت. يعني الفقره دي متمفصله من تحت اهي. نشيل لك، استنى، شلنا لك اهو بتاعتين كمان. ركز معايا اهو. عرفنا ان الفقره دي هتتمفصل مع اللي تحتها،
والفقره دي هتتمفصل مع الفوق، الفقره دي برضه هتتمفصل مع اللي فوقها، حتى المفصل بتاعها الفوقاني اهو. ركز بقى معايا في الحته دي. والغضروف بيجي يمسك فين؟ بص الغضروف بيجي يمسك فين؟ بيجي يمسك في الفقره فين اهو. واحد هيجي يقول لي يا دكتور ما هو جافش هنا اهو، هقول لك ده اسمها ايه كمان شويه. بس هو اللي يهمنا الحته دي اللي في جسم الفقره، ودي في الفقرات الايه الصدريه بس، لان الضلوع في الفقرات الصدريه بس. تمام يا دكتور. خلاص خدنا ان الفرتبرا او الفرتبري عندها جسم اهو، عندها فورامين صح، وعندها حته في الجسم الرب او الضلع بيمسك فيها. تمام يا دكتور. نروح بقى للفقره لوحدها. طيب تمام يا دكتور. خلاص عرفنا ان دي البادي، الفورامين، دي السباين صح. ركز معايا. عرفنا ان الحته دي اسمها دي الحته اللي هيمسك فيها الضلع صح. والضلع اسمه في الهيستولوجي خدتوه اسمه كوستال، اسمه كوستال كارتج، يعني الغضروف اللي بيمسك في الضلوع. اما الضلع نفسه اسمه كوستال صح. ودي سطح هيعمل مفصل صغير وناعم ومستوي، يبقى اسمه فاسد. يبقى ده اسمه ايه؟ كوستال فاسد. تمام يا دكتور. نجيب بقى اللاترال فيو. خلاص احنا خدنا البادي والكوستال فاسد وخدنا السباين. في حاجه هنا كمان مهم، احنا لسه واخدين ان في النوتس في حاجه في الحته الجسر الفقري طالع من جسم الفقره عشان يروح لللامينا اهو. دي الجسر الفقري اسمه بيديكل. اسمه ايه؟ بيديكل. اسمه ايه؟ بيديكل. اسمه ايه؟ بيديكل. طب يا دكتور انت قلت ان البيديكل بيطلع عشان يتوصل مع اللامينا. فين اللامينا؟ الحته دي اسمها لامينا. الحته دي اسمها لامينا. يبقى دي لامينا، ده بيديكل، واللامينا الاثنين لامينا دول لما بيتحدوا مع بعض بيعملوا السباين. يبقى السباين جاي من اتحاد التو لامينا. تمام يا دكتور. طب لما اللامينا بتتحد مع البيديكل بتعمل ايه؟ بتعمل كذا حاجه هناخدها في اللاترال فيو ان شاء الله. طيب احنا لو بصينا للفقره كده نكون بصينا لها من انهي زاويه؟ واحد شاطر هيقول لي يا دكتور دول بوستيريور عشان السباين. اكيد مش السباين هيكون ناحيه الفيسرا، مش هيكون ناحيه انتيريور، مش هيكون ناحيه الجي اي تي يخرمه، مش هيكون ناحيه الجهاز الهضمي. تمام يا دكتور انت شاطر. تمام كده احنا باصين من ورا. فلو عايزين ناخد ترانسفيرس سيكشن، ترانسفيرس سيكشن مش الترانسفيرس سيكشن يبقى كده صح. فلقينا في بروسيسين في حتتين بارزين طالعين على نفس البلين، قال لك خلاص سميهم باسم البلين اهو. هم ترانسفيرس بروسيس. الحته دي كده والحته دي كده اسمها ترانسفيرس بروسيس. بروسيس يعني بروز، دي كلمه عامه خدناها. ترانسفيرس عشان عرضي، يبقى في بروز عرضي وسباين شوكه وفي بيديكل طالعه من جسم الفقره. نجيب بقى ايه الفيو اللي احنا كنا جايبين، نجيب السوبيريور فيو اللي احنا كنا باصين من عليه. تمام بالراحه بقى عليا كده يا دكتور. بس هناخد بقى هنجمع كل اللي خدناه. ادي البادي وادي الفورامين وادي يا دكتور الترانسفيرس بروسيس. ممكن نقول دي الفاسد بتاعته، مش عليكم في الملف بس اعتبروها ايه هي اسمها فاسد. دي الفاسد ترانسفيرس زي ما قلنا. تمام. دي الكوست، دي السباين، دي اللامينا. انت اختصر الكلام لنفسك كده اهو. عرفت ان دي لامينا، عرفت دي ترانسفيرس بروسيس، عرفت ان دي فاسد، عرفت ان دي كوستال فاسد، عرفت ان دي فورامين اللي في اختصارها فورامين. فاهم؟ انت كده جمعت كل اللي انت خدته في كلمتين ونص. تمام يا دكتور. ركز بقى معايا في الحته دي عشان مهمه موت. شايف لي الحته اللي فوق دي؟ شايف لي الحته اللي تحت دي؟ اقول ان دي الحته اللي هتتمفصل، ده هتتمفصل مع الفقره اللي فوقها وده هتتمفصل مع الفقره اللي تحتها صح؟ قال لك عايزين نسميهم. فواحد قال لك احنا بنوصف يا اخوان، احنا بنوصف يا اخوان ما تتفزلكوش. اسمها ايه؟ اللي تحت دي اسمها ايه؟ تحت يعني ايه؟ قالوا له انفيريور. خلاص قال لهم يبقى اسمها انفيريور. ودي ايه لازمتها؟ قالوا ده هتتمفصل مع اللي تحت. ويعني ايه مفصله؟ قال له ارتيكولار. قال لهم ارتيكولار انفيريور ارتيكولار. دي بقى يا اخوانا اصلا يعني دي فاسد ولا كوندايل ولا دي يطلع ايه في الدنيا؟ قالوا دي فاسد. بس في ناس تانية قالوا لا ده دي بروسيس. بروسيس ازاي؟ قال لهم ده جه واحد. قالوا له ده جه واحد. هي مش دي حته بارزه؟ قال لهم بس من الناحيه دي فيها فاسد، من الناحيه دي فيها فتحه عشان هتتمفصل. قال لهم قالوا خلاص يبقى بروسيس. قال لهم بس في فتحه. قالوا خلاص يبقى الفتحه. قالوا له يبقى خلاص يبقى فاسد اللي هي الحته اللي هتتمفصل والبروسيس. فهنسميه انفيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسد. اسهل من كده مفيش. تحس اسمها طويل ومكلكع مش عارف ايه. انفيريور ارتيكولار عشان هتمفصل، بروسيس اند فاسد. بروسيس عشان بروز وفاسد عشان في بروز. بس خلاص. طب واللي فوق اللي سمى ابراهيم يسمى محمد اهو. سوبيريور عشان فوق، ارتيكولار بروسيس اند فاسد. بس يا دكتور والله بس هو ده كده. هنا بقى ممكن نقول ان دي البيديكل دي من زاويه اخرى، دي السباين، دي الترانسفيرس بروسيس اند فاسد. برضو ممكن هم سموها مش عليكم في الكتاب بس هم سموها، احنا هم احسن مننا في ايه. دي البادي، دي الفورامين من جوه من كده يعني الفورامين بين الاثنين بيديكل. تمام. دي الكوستال فاسد. تمام يا دكتور. في فرق بقى بين الفقرات دي الاشياء الاساسيه بيزك ستراكشر بتاع الفرتبري. في بقى فروقات بسيطه هناخدها في البي دي اف ان شاء الله. اهو ادي الفقره، ادي السباين بتاعت الفقره،
ادي البادي بتاع الفقره، وخلي بالك ان البادي ده بيكون قدام، يعني ده انتيريور، البادي بيكون انتيريور، مفيش في الفرتبري يمين وشمال، بس بتعرف ان البادي انتيريور. خلي بالك ان السباين بتكون لتحت، تبص لتحت، هوريك في البتاع، اوريك ان شاء الله. طيب خلاص، خدنا ان دي البادي، دي الفورامين، الفرتبرال فورامين، خدنا ان الترانسفيرس بروسيس والفاسد بتاعته هم مش كاتبينها لك، مش مهم. الحته دي اسمها بيديكل، دي الجسر بتاع الفقره، دي الجسر، تمام. الحته اللي فوق دي عرفنا ان هي من فوق، اللي هي اللي فوق ازاي يا دكتور؟ علشان السباين دي بتكون باصه لتحت، فلما تكون على عدلتها كده يبقى دي السوبيريور سيرفيس. هو قال لك ان دي السوبيريور فيو، دي اللامينا خدناها خلاص، ودي اللامينا، لا الاثنين لامينا يعملوا سباين. قلنا لما اللامينا تتحد مع البيديكل هتطلع السوبيريور والانفيريور والترانسفيرس، دي مش مهم تعرفها، مش ضروريه يعني، بس من باب العلم بالشيء، تمام يا دكتور. خلاص قلنا السباين وقلنا اللامينا وقلنا الارتيكول السوبيريور ارتيكول، عرفنا ان هي سوبيريور ازاي. خش على اللاترال فيو، بصينا عليها من الجنب وشايف السباين بصل لتحت ازاي كده، تعرف ان دي السوبيريور ودي انفيريور. دي الكوستال فاسد، دي الترانسفيرس مع الفاسد بتاعها، ترانسفيرس بروسيس مع الفاسد بتاعها. دي السوبيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسد اهي، سوبيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسد. الانفيريور بيكون في السباين، واخد بالك؟ بيكون في السباين اهو، فدي انفيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسد. فانت تشوف السباين فين تعرف ان هو سوبيريور وان هو انفيريور. خلاص قلنا البادي وقلنا الفورامين من هنا كده، قلنا الترانسفيرس وقلنا الكلام ده كله، خلاص تمام زي الفل. هنا بقى قلت لك هنفرج لك بين انواع الفرتبرا المختلفه. من مميزات الثوراسيك ان فيها كوستال، لان الباقي مفيش فيه ريبس، مفيش فيه ضلوع، فدي فيها كوستال فاسد. اول ما تشوف الفاسد دي تقول ثوراسيك فيرتبري، تمام يا دكتور. طب السيرفايكال مميزه فيها، مميزه جدا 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 لها الحته دي. فورامين في الترانسفيرس، في الترانسفيرس بروسيس عندها فورامين اسمها فورامين ترانسفيرسيريوم جاي من اللي هي في الترانسفيرس بروسيس، في فورامين يمشي في حاجه اسمها فيرتبرال ارتري، مش موضوعنا، مش مهم، مش عليك المديول ده، بس من بالعلم الشيء برضه. فيبقى في فورامين هنا، دي اللي بتميز السيرفايكل، اسمها فورامين ترانسفيرسيريوم، تمام يا دكتور. طب اللمبر بنعرفها ازاي؟ اول حاجه ان هي اكبرهم حجما، لارج سايز، ما عندهاش كوستال وما عندهاش سيرفايكل بكل بساطه، ما عندهاش كوستال فاسد وما فيهاش في الترانسفيرس بروسيس بتاعتها فورامين، فنعرف ان هي لمبر، تمام كده. او ما عندهاش فورامين ترانسفيرس ولا عندها كوستال فاسد، تمام يا دكتور. كده عرفنا الفرق بين الثوراسيك واللمبر والسيرفايكل. هناخد عظمه اخيره معانا النهارده، الا وهي السكرم او الفقرات العجزيه. قبل ما ندخل الفقرات العجزيه ناخد حاجه بسيطه خالص، الحته دي اسمها كوكسي، يعني العصعصيه، بس هو ده اللي كل عليكم. الحته اللي في الاخر دي العصعصيه اسمها كوكسي، بس كده خلصنا دي، اشيلها. طيب يا دكتور بسم الله، احنا عايزين نعرف اول حاجه في العظمه دي وشها من ظهرها، اهم حاجه. ادي يا دكتور العظمه، فين السباين بتاعتها؟ السباين اهي، صح؟ يبقى مبدئيا دي البوستيريور سيرفيس بتاعها، طالما في سباين يبقى دي البوستيريور. يبقى معنى كده الانتيريور الهون الناعم الطري ده، ودي بديهي برضو علشان انت هنا في البلفز، انت هنا في الحوض، عندك الجينيتال اورجانز، الحاجات المهمه جدا بتاعه الرجاله والستات، فلازم أن تكون طريه وناعمه كده، مش طريه، لازم أن تكون ناعمه كده، صح؟ وملساء وحنينه، وكمان فيها تهويه. مفيش فيها تهويه، احنا بنهزر، بس اعتبر ان فيها تهويه. ففيها شبابيك اهي، فورامين زي دي كلها فورامين، دي كلها فورامين، دي كلها فورامين، دي كلها خرام، دي كلها خرام بيعدي منها حاجات رايح جاي وفيها اعصاب وقصص طويله كده، مش موضوعنا. دي اسمها ايه؟ احنا باصين دلوقتي من جهه الانتيريور، وخدنا انتيريور يعني فينترال، صح؟ وقلنا الفينترال اصلا وصفه اكتر للحيوانات اكتر من ان هي للانسان، صح؟ فاكر؟ بس الحاجات دي اصلا كانت بتتوصف ايام زمان خالص على الحيوانات اساسا، مش هيجيبوا انسان يشرحوه عشان يوصفوا عليه، فكانوا بيوصفوا على الحيوانات، فلما اتجلت بقينا نوصف بها الانسان انتجلت زي ما هي، فاهم؟ الحتت دي ممكن نقول عليها انتيريور او فينترال، صح؟ فورامينا دي جمع فورامين، تمام مفيش مشكله. يبقى دي اسمها فينترال عشان اماميه، صح؟ طيب يا دكتور اساسا دي مش العدله بتاعه السكرم، العدله بتاعه السكرم المفروض تبقى كده، فبالتالي في واحد قال لك في حته بارزه جدا هنا اهي، صح؟ عايزين نسميها، عارف انت اللي هو ايه ده، حته بارزه لازم اسميها، هو هعمل كده، فقال لك الحته دي في عظمه ايه؟ في عظمه السكرم، فقال لك هنسميها ساكرال اللي هي الصفه من السكرم، والحته دي طلع لقدام بروز كده،
فقال لك الحته دي هنسميها على اسم السكرم، ودي حته بارزه يبقى اسمها سكرال مبدئيا لحد ما نتصرف في الاسم الثاني. ودي حته بارزه وطالعه قدام كده، بارزه وقدام، اسمها برو. احنا قلنا برو يعني امامي اصلا، المهم متقدم وكده، فاكر؟ برو مونتري. واحد تاني قال لك يا دكتور ده العظمه دي عندها جناحات هنا، حته مريحه كده. بص اصلا لما تيجي تشوفها من هنا من الجنب او من فوق، بص تلاقيها حته كده مفروده وحلوه، حرفيا جناح. فقال لك الحته ده هنسميها، وهي جايه من الانتيريور سيرفيس كده، بنشوفها من الحته دي كده. قال لك ده هنسميها الآلة. هنسميها ايه الحته اللي هنا دي؟ هنسميها ايه الحته دي؟ الجناح بتاع السكرم ده هنسميه ايه الحته دي؟ هنسميها ايه؟ قال لك اسمها آلة اوف سكرم، الجناح بتاع السكرم. تمام يا دكتور. يبقى خدنا هنا خلينا نكتبها الناحيه دي احسن، الفنترال فورامين، فنترال فورامين. تمام يا دكتور. خدنا الآلة اوف سكرم، وخدنا الساكرال برومونتري. تمام يا دكتور. وخدنا الكوكسيك اللي كانت هنا وشلناها، خلاص ماشي تمام. ناخد بقى البوستيريور سيرفيس. حلو قوي البوستيريور سيرفيس. فورامينا برضو صح، دي فورامينا اهي. خدنا من الناحيه اللي قدام اسمها فنترال، يبقى هنا اسمها دورزال، دورزال فورامينا. السباينز بتاعه الفقرات صح، السباين بتاعه الفقرات اهي. تمام يا دكتور. الحته ده اهي دي ايه؟ سوبيريور، يلا ها، ارتيكولار بروسيس اند فاسيت. بس هو مش كاتبها لك في البي دي اف، فانت عارفها لنفسك، عايز تعرفها مش مهم. خلاص قلنا الدورزال فورامينا، خدنا السباينز، عرفنا ان دي السباينز. بقى حاجه هنا مهمه موت، احنا خلاص قلنا اصلا ان دول في النظري دول 5 فيوزد فيرتبرا صح. واخد لي بالك بقى من الحته دي ايه؟ دي كانال صح، دي اسمها الساكرام كانال او ساكرال كانال. تمام يا دكتور. عشان العظمه اسمها ساكرام والقناه يعني كانال او كانال. تمام يا دكتور. الحته اللي تحت دي بقى قلنا ان الفتحه او الكنال اسمها الثاني، الاسم الثاني بتاع الكنال قلنا اسمه ايه؟ ميتس. ممكن نقول ايه؟ ساكرال ميتس. الخارجه بتاعتها بقى اسمها ايه؟ هيتس، مش ميتس، هيتس. اسمها ايه؟ هيتس. اسمها ايه؟ هيتس. تمام، ساكرال هيتس. ثاني تكرار يعلم الشطار. ساكرال هيتس، ساكرال كنال، دي السباينز. حاجه مهمه بقى خالص، ممكن نقولها من هنا، ممكن نعمل سهم هنا، نعمل سهم هنا، ونقول دي الارتيكولار سيرفيس. طب يعني ايه يا دكتور ارتيكولار سيرفيس وبتتارتيكولار مع ايه؟ احنا خدنا الارتيكولار يعني مفصلي، هنفهم دلوقتي. يبقى خلاص عرفنا ان ده السوبيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسيت، دي كلها السباينز. تمام يا دكتور عرفنا والله. خلاص بقى احنا تعبنا معلش. الدورزال فرامينا، هيتس، ساكرال هيتس، ساكرال كانال من ورا كده، ودي الارتيكولار سيرفيس. تمام يا دكتور. ارتيكولار مع ايه؟ بص اساسا عامل ازاي اصلا وبيلمع وحلو ازاي. الحته دي بيتارتيكوليت مع الهيب بون، الهيب بون اللي هي عظمه الحوض، الهيب بون. تمام يا دكتور. خلاص عرفنا ان الحته دي اسمها برومونتري، ساكرال برومونتري، دي اسمها آلة اوف ساكرم، آلة اوف ساكرم. تمام يا دكتور. خدنا الفنترال فورامينا، خلاص يا دكتور. ودي البادي بتاع الساكرم. تمام يا دكتور. كوكسيك كان هنا وخلاص فاكر. تمام. اجيب لكم بقى ايه هي كانت بتعمل ارتيكولار مع ايه. دي بص شايف لي بقى الحته دي، شايف لي الحته دي، شايف لي الحته دي اهو، دي الارتيكوليشن مع الهيب. هناخد الهيب ان شاء الله المره الجايه واللي بعدها، هناخد الابر ليمب واللور ليمب كاملين. فالساكرال كانت بتارتيكوليت مع الحته دي، فعشان كده اسمه ارتيكولار سيرفيس. لما نجيب بقى بس نجيبها بقى لوحدها كده اهو، يبقى عرفنا ان ده اسمه ارتيكولار سيرفيس، وعرفنا بيعمل ارتيكوليت مع الهيب بون. تمام يا دكتور. الساكرم، الفقرات العجزيه، الانتيريور سيرفيس، عرفنا من ان هو انتيريور ناعم ومفروض اساسا لما تشوفها في الحقيقه، بس انتوا هيجي لكم الامتحانات سلايدات هتلاقيه ناعم كونكيف انتيريورلي. يعني ايه كونكيف؟ يعني مجوف او مقعر من الامام، كونفكس من الخلف. تمام يا دكتور. خلاص خدنا الساكرال برومونتري. الحته دي السهم دي غلط، المفروض يبقى طويل. برومونتري اللي هو البروز احنا شفناه من اللاترال فيو. خلاص تمام. الآلة يعني الوينج او الجناح، الآلة او الوينج او الجناح، الحته دي كده الوينج او الجناح اسمه الآلة اوف ساكرم. وخلاص خدنا الفرتبرال والكوكس. الفنترال ساكرال فورامينا جمع فورامينا جمع كلمه فورامين. تمام يا دكتور. نجيب البوستيريور سيرفيس. خلاص ساكرال كانال اهي داخله كده، طالعه من هنا اسمها هيتس يعني فتحه. ارتيكولار سيرفيس، وعرفنا ان هي بتعمل هنا ارتيكوليشن مع الهيب بون. دورزال ساكرال فورامينا. خلاص عرفنا الحته دي اسمها السوبيريور ارتيكولار بروسيس اند فاسيت. السباينز لها تسميه ثانيه لان الحته دي كلها كده اسمها كريست، مش مهم، مش عليكم في الحته دي يعني. خلاص كده الساكرال خلاص بس كده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.